السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوات الفانتوم، ولاد الدولة الترجية، افتتاح كأس العالم للأندية، خسارة مع فلامينغو 2-0. الله غالب. مانيش مش نحكي على الماتش ولا شنو صار ولا كيفاش ولا البهتة الدفاعية متاع البونتوات ولا حتى شيء. حاجة بركة باش نقولها، كل واحد حر في رايه، كل واحد يحكي اللي يحب يحكيه. انا باش نعطي رايي كمحب للترجي الرياضي التونسي، باش نعطي رايي. شنو تنتظر انت كي باش تمشي لكاس العالم للاندية؟ انت شنو تنتظر ماشي كاس العالم للاندية؟ انت لا عملت تحضيرات، لا خذيت جوارات، لا عملت حتى شيء. شنو معناتها باش تنتظر؟ هذه هي ال résultat. انت حتى المدرب قال لك رانا ماناش باش نعملوا حاجة، معناها ما تنتظروش منا حاجة، باش نلعبوا 3 ماتشات ونروحوا. علاش الغش في صفوف الجمهور الترجي مثلا؟ علاش متغشش انت كمكشخ؟ انت entraîneur قال لك رانا معناتها ما عندنا وين نوصلوا، معناها ما تستغربش من ال résultat اللي باش يصيروا. شاري جوارات ماكش شاري جوارات، علاش؟ على خاطر عامل انت déjà stratégie اللي انت ماكش باش تشري جوارات، باش تعمل انتدابات بعد كاس العالم للاندية. علاش متغشش؟ عملت ماتشوات amicales؟ ما عملتش. ما علاش متغشش انت وياه؟ وش بينا خسرنا يا ليه؟ هذيك هي، هذيك هي. الإدارة تعرف اللي يصلح بها. ماهر الكنزاري طول الله في أنفاسك، معناها بارك الله فيك، هذا اللي عليك عملته. أكثر واحد يستحق التحية أقبلو، يرحم الفيد اللي تخبطت فيه، أقبلو من الآخر، يرحم الوالدين متاع والديك برجولية. فسروا باللغة متاعو anglais ولا français ولا اللي هو السيد هذاك بالرسمي خويا. وبشير بن سعيد منعنا من البونتو الثالث normalement برجولية. البلايلي خويا زادها وحقك صاحبي برجولية، حتى البلايلي تبارك الله عليه. وذاك هو يا بابا، هذاك هو صاحبي. ان شاء الله يا ربي مع لوس انجلوس نشوفوا موضوع اخر ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله اللي جاي خير ولكن الله يترجي. السلام عليكم.